انت عارفه بسمله عايشه ازاي؟ عايشه ازاي؟ عايزه خدم وعايزه حشم. انتوا هتقدروا على مصاريف بسمله وعلى عيشه بسمله؟ ابني ان شاء الله يقدر على كل ده. او بسمله عايزاها تخدمك بالشكل ده؟ انت يا ابني مالي ايدك من الناس دي ولا ايه؟ ايوه يا اما امال ايه؟ ده انا مكلمهم ومتفق معاهم ومعرفهم ان احنا رايحين لهم النهارده. ما تقلقيش انت، ده الموال سهل خلاص، هيبقى حلو وان شاء الله هنرد فرحانين. ماشي يابا، ما ممكن ما توافقش بحالتي دي. ليه يا حالتك؟ ليه يا ماما سيبها انت؟ لا يا ماما ما تتكلمش الكلام ده، ده ناس حلوين خالص. مش عايزه اكون تقيله على حد. لا يعني. لا مش تقول ولا حاجه، وصلنا خلاص. رايحين فين؟ احنا عايزين نقابل الست هاني. ثواني بس ما تخشش، هقول لها بس الاول. ماشي خلاص ماشي. تقلقيش يا ماما، هو عندهم كده لازم كده يا ابني باين اهو من اولها. ربنا ماشي. يستر. ست هانم، في ناس بره بيقولوا عايزين حضرتك. شوفهم كده عايزين يطلبوا بحاجه ربي. ما مش عارفه، هم قالوا لي عايزين حضرتك يعني. شكلهم